السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نهاركم مبروك. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. واليوم فيديو جديد وطريقه جديدة ان شاء الله. مخيمرات رائعين وخطيرين بالمذاق ديال السمن الحار. عشاق السمن الحار في هذا البرد الجو زوين وكيجيو رائعين، تيجيو عرفتي كي كيجيو خطيرين. المهم كنتمنى البنات قبل ما نبداو الفيديو واحد like واشتراك باش يوصلكم كل جديد، ونبداو على بركة الله. عندي هنايا السميده نتاع الحرشه او السميده الرقيقة نتاع الحرشه ولا بسبوسه ولا البغرير. عندي جوج زلايف ديال الفورص، الفورص النوعية الجيده، من الاحسن تكون النوعية الجيده. وعندي زلافه ديال الفينو، تقدروا ديروا جوج زلايف ديال السميده ولا ديروا جوج زلايف ديال الفينو او ديروا زلافه هكا، زلافه بحال اللي درت، وشوية ديال الملحة ومعلقة ديال الخميره. الا كان الجو بارد البنات ديروا معلقه ونص، كان الجو شوية ديروا معلقه وحده. عندي معلقه ديال العسل، او الا ما عندكمش ديروا معلقه ديال السكر او بلاش، الا ما بغيتوش ديروا السكر بلاش. عندي نص باكية ديال الخميره ديال الحلويات، غندي غير النص والنص غادي نحتفظ به. غادي نخلط العجينة ديالتي بالماء يكون دافي على حسب الجو. الا كان الجو بارد ديروا الماء دافي، كان الجو سخون ديروا غير الماء الروبيني. صافي غادي نجمع العجينة ديالتي. هاد العجينة خدات ليا قريب نص لتر نتاع الماء، هذاك الغراف كيهز نص لتر. صافي غادي نعجنها مزيان، كنجمعها كما كتبان لكم. يعني راني شوف هاد المخيمرات كيبغيو الدليك، دائما المخامر كيبغيو الدليك باش كيطلعوا لكم مخيمرات زوينين خاصكم تدلكوا العجينة. المهم انايا كما كتشوفوا القصعه عندي كتلعب فوق الرخامه، مع الرخامه رطبه كل مرة كنجر، وما بغيتش نعجنها فوق الرخامه حيت الجو بارد وغتبرد ليا العجينة. المهم انايا حبست الكاميرا من بعد نوريكم كيفاش. المهم بديت تنعجن شوية وانا نهبط القصعه على الارض وبقيت كندلك بيديا بالكف ديال يدي. ضروري تدلكوها مزيان البنات، تدلكوها مزيان. المهم في الاول راه انا بديت كندير شوية د الماء، رشه ودلكه رشه ودلكه حتى تنشوف القياس ديال الماء وعاد كنبدا ندلكها. كما قلت لكم هاد العجينة كتبغي الدليك، ها هي راه انا دلكتها مزيان كما قلت لكم، راني جلست حتى ولات بحال المسكه. شفتوها كيفاش ولات؟ راه انا جلست في الارض ودرت على ركابيه وجلست كندلكها مزيان حيت تمايا ديك الرخامه عصباتني. صافي من بعد ما كنعجنوها مزيان كندلكوها مزيان لحقاش خاصها تدلك صراحة، ما يمكنش ديرها في كيس بلاستيكي وتخمر وما غاديش تدلكيها، خاصها تدلك ديال بصح. صافي دلكتها مزيان حتى بدات كطرطق. صافي من بعد ما كتبقى تدلكوها تتولي فحال المسكه. شوفوها كيفاش كدير العجينة تتولي يعني طالقه راسها. صافي من بعد كنجيب شوية ديال الزيت وكندهنها بالزيت وكنحشيها في واحد الكيس بلاستيكي وكنخليها ترتاح. شفتوها كيفاش جات؟ راه جات العجينة فنه. صافي وخليتها ترتاح، غطيتها بواحد الفوطه وخليتها. من بعد ما كترتاح كنشدها كنقطعها قريص، كنديرها تنحيد لها بعدا ديك، راه ما خمراتش بزاف يعني ما طلعاتش فيها الخميره. شوفوا كيفاش جات العجينة، شفتوها كتبقى تتجبد معاكم باش فاش تبغيو تطلقوها ما تبقاش تقطع ليكم داكشي باش خاصها تدلك، لحقاش فيها السميده. السميده الا ما دلكتوهاش غادي تبدا دوك السميده ما غاديش تذوب وغتبقى غتبقى كتقطع ملي تبغيو تطلقوها. المهم كنقطعها كويرات صغارين على قد بعضياتهم، عاد نبدا نقادهم تنقطع بدا القياس كامل صغيورين. انا درتهم، تقدروا ديروهم كبارين تقدروا ديروهم صغيورين، نتوما اللي كتختاروا. صافي كندهن يدي بالزيت وكنبقى نقطع. صافي دابا غادي نقادهم على الرخامه او سطح العمل، كنبقى نقادهم بيدي كيفاش كتشوفوا، راه كيجيو مقادين وساهلين. هاد الطريقة كدغيا كنوجدهم. صافي كندهن لهم الوجه ديالهم بالزيت وكنخليهم يرتاحوا واحد شوية. هذه بالنسبة ليا اللي درت قبيلتي ديال الخميره، هذه غنديرها. صافي هذه السميده. من بعد كنخلطوا ديك الخميره مع ديك السميده، كنديروا القياس اللي غادي يورق لينا. عندي هنايا جوج معالق ديال الزبدة ديال التوراق، اي زبدة تتبغيو نتوما ديروها اللي عجبتكم، لكم الاختيار. ندير جوج معالقات. وغادي ندير 2 معالق ديال السمن. ها هو السمن، هاد السمن بصراحة رائع والمذاق ديالهم جا خطير بالسمن. المهم الا ما بغيتوش نتوما السمن بزاف ديروا غير معلقه، انا درت 2 معالق صراحة وجاو زوينين بزاف بزاف. صافي درت معلقه واحد شوية وغادي نعاود نزيد، غادي نخلط بعدا سميتها ديك الزبدة مع داك الزيت. غنزيد شوية ديال الزيت، ندير القياس اللي غيكفيني، وغادي عاد ندمجهم مع بعضياتهم. كما كتبان لكم ضروري ما تذوبوهاش، غير دمجوها. دابا غادي نزيد واحد شوية، انا زدت واحد شوية معلقه ما عامراش، يعني 2 معالق في الجمع، في المجموع كامل 2 معالقات. صافي كما قلت لكم كنبقى نطلق العجينة. شفتوا العجينة ما كتقطعش البنات، ملي كتلكوها مزيان ما كتقطعش. صافي كنبقى نطلق العجينة، كنسرحها بالزبده والزيت وكنطلقها حتى كيبدا يبان ليا سطح العمل، راه ما كتقطع ما والو، كتجي رائعة. وجاو هاد المخمرات ما نقول لكمش فحال اش نقول لكم صراحة، ما عرفتش كيفاش نوصفهم، جاو خطيرين بزاف بزاف. تقدروا ديروهم وتخليوهم في الفريغو، تبقاو تسخنوهم في الصباح تفطروا بهم، او تعطيهم الوليدات ديالكم يديهم معاهم او يفطروا بهم الصباح. صراحة راه كيجيو خطيرين بزاف. صافي دابا كنطلق العجينة من بعد ما كنطويها كما شفتوا. غادي ندير معكم واحدة اخرى، درت معكم واحدة اخرى باش تشوفوا كيفاش الطريقة، راهم ساهلين. راه خرجت لي واحد الكمية ما شاء الله وفيرة، تقدروا ديروهم وديروهم تحتفظوا بهم في الفريغو الا جاوكم الضيوف على غفلة، تبداوهم غير تسخنوهم وتحطوهم. واحسن حاجة تسخنوهم في micro-ondes الا عندكم، كيجيو خطيرين بزاف. صافي كنطويها من هنا ومن هنا، كنرش بالزبده وكنعاود نطويها الطويه الثانية. دابا غادي نجيب الاولانية اللي طلقت، هي اللي غادي نبقى نطلق. صافي كنجبدها وكنبدا تنطلق فيها، تنقرصها تنعرضها وكنطولها في نفس الوقت باش تجيكم العجينة خفيفة. كندير شوية ديال الزبدة والزيت وشوية ديال السميده وكنبدا كنطوي. وطويهم البنات مرخوفين، ما طويوهمش مزيرين باش يجيوكم ما يعذبوكمش فاش بغيتو تقرصوهم، باش طيب كيطلقوا وما يتقطعوش. فاش الا كانوا مزيرين بديتو تقرصوهم غادي يتقطعوا. صافي نفس الطريقة للثانيه. المهم الصورة راه واضحة. كنديروا السميده، ضروري السميده وديك الزبدة، ديك الريحة ديال ديك السمن كيجي خطير جدا. صافي وكنخليوهم كيرتاحوا. شو كتجي ديك اللويه، كتجي هكاك، خاصها تبان ديك اللويه. صافي دابا غنساليهم كاملين. دابا من بعد ما ساليتهم عاد نبدا نقرص، غادي نديرهم في السميده وعاد نقرصهم. المهم كيجيو مرمدين في السميده. صافي كنقرصوهم، ما تقرصوهمش بزاف تطرقوهم. المهم انتم غتشوفوا الطريقة ديال التقراص، ما غيكونوش مقرصين بزاف، شفتوهم كيبقاو شوية غليظين. صافي كنجيب وحده اخرى نفس الطريقة، كتبردها في السميده، شوفوا كيفاش كيجيو وكتقرصوا. صراحة كلاوهم عندي، حماقوا عليهم. انا درتهم مرة وجوج وثلاثة وجربتهم وقلت علاش لا ما نعاودش نحطهم لكم. راني سبق لي حطيتهم بالجبن، قلت غادي نحطهم لكم بالسمن باش نقول لكم راهم كيجيو خطيرين، مذاق اخر وحاجه اخرى بصراحة بالسمن. هذاك السمن الحار اللي فيه الملحة، يعني السمن اللي كيكون مملح اللي كيديروه في الكسكسو كيطيبوا به الدجاج، راه كيجيو خطيرين. عندكم تحسبكم غادي تجي ديك المذاق ديال السمن، تجي ديك الريحة زوينة بزاف فيهم ملي كتبداو تاكلوا، ملي كيكونوا كيطيبوا ما نقول لكمش الريحة ديالهم كيفاش دايرة. المهم غير جربوهم على حسابي، انا متاكدة غادي يعجبوكم لحقاش جاو خطيرين، جاو زوينين بزاف بزاف. صافي تنقرصهم كاملين كما قلت لكم، ما تقرصوهمش مزيان بزاف وصافي، وكتخليهم حتى كيخمروا. انا راه خليتهم تقريبا 2.5 ساعات. انا من بعد ما قرصتهم خرجت مشيت تسخرت وجيت، يعني وتعطلت شي 2.5 ساعات وما عاد بديت تنطيبهم. صافي، كنكمل الكمية ديالتي كامله. كما قلت لكم، كنغطيوهم درتهم في الفران انا. من بعد هما خمروا. صافي، كندير المقله ديالتي تسخن وكندهنها بالزيت وكنديرهم. كندير 8 باش تعرفوهم راهم صغارين ما كبارينش. كيجيو 8 في هاد المقله. اللي سبق لي ودرتهم، درت غير 4 في المقله، كنت درتهم كبارين. هادو جاو ال double ديالهم، يعني 8 في المقله، وجاو زوينين. جا الشكيل ديالهم خطير. المهم، تتسمعوا مني هاد كلمة خطيرة بزاف. المهم، كنتمنى البنات ما تبخلوش عليا بواحد لايكات واشتراك باش يوصلكم كل جديد. انا متاكدة الناس كيتفرجوا ما كيديروش حتى like، يعني حشومه. ما غادي تخسروا والو الا درتوا واحد like ولا اشتركتوا في القناة ولا شي حاجه. ما غادي تخسروا عليا حتى شي حاجه، الا انكم كتزيدوا تحفزوني باش نزيد نعطي اكثر. فيهم يا سلام. الصراحة بعض المرات كيجيني واحد الملل، واحد الملل، تنقول صافي يعني نحبس. والله شحال من فيديو قلت هاد الكلمه، انني كنوي نحبس وكنعاود نبدا. تيصيفطوا لي الناس في les commentaires: لا، غير كملي وغير هادي. وتنقول علاش لا؟ ربما ربي، كل فيديو تنقولوا يمكن هذا الفيديو يكون حسن، يمكن هذا الفيديو يطلع، يمكن هذا الفيديو يطلع. ان شاء الله كنتمناو الخير للجميع يا ربي. صافي، من بعد ما كيطيبوا كيتنفخوا، راه كيتنفخوا البنات. صافي، كتقلبوهم. ملي كيبداو يطيبوا كتبقاو تقلبوهم. كما قلت لكم، راه كهزات ليا المقله 8. في الاول هزات 4، ملي كيطيبوا بحال كيتجمعوا كتولي تتهز لك 8 في المقله. صافي، كنخليهم، كنبقى نقلبهم على الوجه ديالهم حتى تيبداو يتحمروا. غير كيتحمروا وكنحيدو. شتيهم؟ صافي، دابا غادي نبقى نحيد. دغيا كيوجدوا، راه دغيا كيطيبوا. المهم، كنتمنىكم غير تجربوهم، راه يجيو زوينين بزاف بزاف بزاف. والله يجربوهم على حسابي. تبارك الله، راه درت تقريبا يعني جاو كل لاطه فيها 9 وواحد سميتو جاو فيها 4، يعني شي 22 حبه اللي خرجت ليا في هاد الكمية كاملة ديال السميده. يعني جوج زلايف ديال ال force وجوج زلايف ديال السميده كيخرجوا لكم تقريبا شي 22 او 24 حبه، والله ما بقيت عاقله. المهم، راهم في اللاطه كما كنقول لكم. صافي، كنكمل. درت 9. المهم، كل لاطه هزات ليا 9 9، يعني المجموع و4 هي 22 حبه هزات. شوفوا كيفاش كيجيو، راه تيبقاو تيتنفخوا، تيتنبلوا، وجاو خفافين خفافين. صافي، ما تغفلوش عليهم البنات، والعافية ديروها متوسطه، ما ديروهاش باش ما تحرق لكمش ديك السميده. شوفوا، راه انايا راه هذيك نسيتها وخليتها تتحرقات، حيت السميده غتبقى تطلق لكم الدخان. يعني ما تغفلوش عليهم باش ما تبقاش تحرق لكم السميده، حيت هما تيجيو مسمدين فحال الحريشات الصغيورين. صافي، كنبقى نقلب حتى تيبداو يتحمروا وتندور الجهة اللي فيها العافيه، وكنبقى ندور وانايا كنشوف. صافي، حتى تنساليهم كاملين كما كتبان لكم في الصوره. ودهنوا لهم الوجه بشوية ديال الزيت، شوية ترشوا ليهم شوية ديال الزيت وصافي، باش يجيوكم محمرين من الوجه. كنتمنى هذا الفيديو هنا الاعجاب ديالكم ان شاء الله، ويعجبوكم هاد المخمرات اللي درت وتجربوهم وتردوا عليا. لا، هما غادي يعجبوكم، هادي انا متاكدة منها، لحقاش جاو بصح زوينين، ولكن خصكم غير تجربوهم، خصكم تزعموا تنوضوا ديروهم، هما تيجيو زوينين ما نقولكش. صافي، كنسالي الكمية ديالتي كاملة كما كتبان لكم في الصورة. الخمار ديالنا من بعد ما وجد، شوفوا كيفاش كيجي. هانتوما صراحة كيجي رائع. نديرو لكم شوية د العسل كيفاش كيجي خطير خطير خطير. بغيتو تكثروا من العسل، بغيتو تاكلوه هكا كيجي زوين. بسم الله. جا زوين بزاف بزاف بزاف. مذاق خطير جدا. مذاق السمن يا شوف، يا سلام. صراحة غير جربوه راه كيجي زوين بزاف. كنتمنى لكم الى عجبكم الفيديو. ما تنساوش واحد like واشتراك باش يوصلكم كل جديد، وال partage مع الاهل والاصدقاء باش تعم الفائدة على الجميع.